اخونا ايش عندك واقف هنا؟ وياك لك؟ من طلع هذا؟ وياي؟ ليش اكو واحد واقف غيرك هنا؟ ايش عندك هنا؟ سيارتي عطلت وقفت هنا. سيارتك عاطلة فاتحة اغاني وتتمرقص، ما تستحي ما تقول عوال هنا؟ وهاي الاغاني هم طفيناها. يلا امشي منا. يابا غير سيارتي عاطلة، اريد اشوف لي واحد يسحبني غير.